البنات هذوك امي عزيزه هما اللي داروا لي هذا المشكل، الله ياخذ فيهم الحق، هما اللي دخلوني لهاد المشاكل. وعاد موراها دازت الحكومة بدات تتخطط، هذيك العقرب لفعه هي اللي دارت هاد المشاكل، ودابا باغيين يدخلوني في هاد الشيء ديال هذا. ف هادشي صعيب وخطير. الله. اجي نقول لكم، الا مشيت للحبس نبقى فيكم. علاش غنمشي للحبس؟ انا ما دايرة والو، كنجبد حتى شي واحد اصلا ما دايرة حتى شي حاجة. اللي عدو عليا شي حاجة يمشي، الا كنت نستاهل الحبس نستاهل. باغا نشوف ردة المتابعين ديالي اش غادي يكون. كاع ما تسوقوا ليا تنساوني ولا متوا ولا شي حاجة. شوفي يا اختي، بنادم انا كنهضر عليه زوين وهما باغيين يصيفطوني وكيغرقوا ليا، دايرين عليه مؤامرة. اش نقول لكم دابا؟ المؤامرة اللي متفق عليا كلشي، شنو باغين وعلاش؟ ما فهمتش. واش انا مهمة لهاد الدرجة؟ ويلي راس مالي داسيه ب 19 مليون ونص، كاري appartement بالما والضو بداكشي كتجيني 6500 درهم في الشهر، 6600، 6120، 130 الف ريال في الشهر. ما فهمتش. كنتصرف عادي، كناكل عادي، فحالي فحال ايها الناس، كنخرج. هاد العام ما سافرتش، ما عادي انسانه زعما. ما فهمتش علاش مهجه بنادم خارج المغرب وداخل المغرب، ما عرفتش، ما عرفتش زعما واش انا ما انا ما كنسهر، ما انا مبليه، ما انا من صحاب تخسار الهضرة وداك الهيت ديالهم وداك ال concept ديالهم. علاش زعما غتكون هادشي كامل؟ واش محيده الوالدة؟ يلا زيدوا تادي قالت لك واش محيده الوالد. عاوتاني طلعت. وحده قالت لي واش محيده الوالدة. هي طلعت الصباح. قلبي على كل شيء، قلبي على كل شيء، راه كل شيء ضدك. جمعي راسك راه كل شيء ضدك. ما كايناش دفع قد السجن ينادي. دابا في العشي غيديروا عليا لايفات ويبقاو يقردوا ويقطعوا ويكذبوا ويلصقوا. ما تطلعيش. لا لا اختي، انا نطلع live ديالي مع الناس المتابعين ديالي. طلعي لنا متابعات ديالك وديري live وضحكي ولعبي ونشطي وخليهم متميكي عليهم، ما على بالك. صرا عندك ما تقدريش عليهم. الحمية كتغلب السبع، وانا سبع حيت كنخدمهم كاملين. عرفتي شنو هي كنخدمهم؟ عرفتي شحال من live كنخدم؟ عرفتي شحال ديال البشر كيطلع يقرد ويقطع؟ واو شي د المشاكل. انتقام قديم. شوف غادي نحبس ال live دابا.